هاي الحوادث اللي جاي تصير كلها سببها الحكومة، هاي كلها سبب الشارع العام. شوف شلون تبر، هاي سببها الشارع العام. يا حكومة، يا ساقطين، يا سفله. شوف الوادم شلون جاي تموت بسببكم. شوف هذا الشارع تيبر، هاي سبب التيبر. يا حكومة يا سفله، نعلى على روح موتاكم يا حكومة، الله لا يستر عليكم. العوائل جاي تتيتم بسببكم يا حكومة. شوفوا هذا الميت، هذا كله سببكم انتم يا حكومة. نعلى على روح موتاكم، نعلى على روح موتاكم، نعلى على ابو خلاكم حكومة، نعلى على ابو الحكومة العراقية. هذا كلها سببها الشارع، سببها الشارع ابوك. نعلى على روح موتاكم، نعلى على ابو البرلمان، نعلى على ابو الوزير، نعلى على ابو رئاسة وزراء، نعلى على ابو هذا شو اسمه عادل عبد المهدي. كلكم حرامية، الله لا يستر عليكم. العوائل جاي تتيتم بسببكم، العوائل جاي تنسب بسببكم. حكومة ساقطين حرامية.